السلام عليكم. يا رب كلكم تكونوا بخير. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض وصفة كلنا بنحبها، الصغيرين والكبار بجد بنعشقها جدا وبنشتريها غالية جدا من بره. وصفتنا النهاردة ان شاء الله وصفة بانيه اطياب وكوكي وبانيه الشركات اللي بنشتريه غالي جدا جدا من بره. هتعمليه النهاردة في البيت بمنتهى السهولة، وهقولك على كمان سر القرمشة بتاعته وازاي الكفر يكون متماسك معاكي وما يقعش منك وانتي بتحمريه. وكمان هقولك على سر ان انتي تحفظيه في الفريزر وتطلعي على طول وتحمري وتاكلي وبألف هنا وشفا على قلبك. هيوفر معاكي ان شاء الله وقت ومجهود جدا، وكمان بطريقة سهلة واقتصادية. مش بس كده، احنا هنعمل 21 قطعة من بانيه الشركات بصدر فرخة واحد بس، يعني ما يعادل نص كيلو من البانيه. هيعمل معايا ان شاء الله 21 قطعة، حجمها حلو جدا مناسب زي اللي بنشتريه من بره واحلى وانضف كمان. يلا بينا بقى على الطريقة والمقادير، بس اتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس للكل، وان شاء الله اتمنى كمان ان انتوا تشيروا الفيديو شير كتير جدا علشان الكل يستفيد ان شاء الله من وصفة النهاردة. يلا بينا نبدأ ونشوف الطريقة والمقادير. انا هنا معايا صدر من الفرخة، يعني ما يعادل نص كيلو من صدور البانيه. قطعتها مكعبات كده صغيرة بالشكل ده، طبعا بعد ما غسلناها كويس قوي. وهنا عندي بقى البهار بتاعي: توم بودرة، بصل بودرة، بهارات فراخ وبابريكا وفلفل اسود، وعندي مرقة دجاج فورية، وعندي كمان معلقة كبيرة ممسوحة من البيكنج باودر، وكل البهارات عندي معلقة صغيرة. هنا هجيب بقى الصدور بتاعتي واحطها في الكبة. انا الكبة كنت طحنة فيها قبل ما احط الصدور، كنت طحنة فيها الكورن فليكس اللي هو الخشن. انا طحنته علشان انعمه، عشان هو ده اللي هيبقى الكفر بتاع البانيه اللي احنا هنعمله النهاردة. بعد ما طحنت بقى الكورن فليكس كويس قوي، سبت الكبة زي ما هي علشان قلت هكمل بقى بقية المقادير. حطيت دلوقتي بقى صدور الفراخ، وحطيت البهارات بتاعتي، وحطيت كمان كيسين من الفيجيتار. تمام. لو عندك فيجيتار اللي هو السايب، حطي على النص كيلو 100 جرام. هنضرب بقى كويس قوي ونخلط المكونات دي مع بعض. واول لما تتكون عندي كده عجينة كلها ملمومة، تمام، بصوا بالشكل ده اهو، تمام جدا. هبتدي بقى دلوقتي اجيب نص كوبايه من الميه، وهحط عليها معلقه كبيره من حليب البودره، واقلبها كويس قوي. وبعدين هنزل بيها على الخليط الجميل ده اللبن البودره اهو، بعد ما دوبته يعني نص كوبايه على معلقه كبيره. وبعدين نزلت بيه على الخليط، وهبتدي اضرب تاني الخليط ده ضربه كمان لحد بقى ما الخليط معاكي كله يتجانس مع بعضه وينعم جدا. تمام جدا. الخطوة دي مهمة جدا علشان البانيه يتفرم معايا كويس قوي ويتخلط كده مع المكونات والبهار وكل حاجة. طبعا الوصفة دي مش هنحط لها ملح نهائي في صدور الفراخ، يعني واحنا بنضربها مش هنحط ملح عشان احنا حاطين الفيجيتار، والفيجيتار كده كده فيه ملح. تمام زي الفل. ده كده بيكون شكلها. هنلمها ازاي بقى؟ انت هتبلي ايدك كده ميه كويس قوي، وبعدين هتتلم منك من الكبه كده كلها بالميه. تمام، يعني تبلي ايدك في كل مره وتشيلي قطعه قطعه، هتتشال معاكي بمنتهى السهوله. تمام كده. او زيت يعني متوفر عندك، لو متوفر زيت تمام، مش متوفر زيت انا عن نفسي لميتها بالميه زي الفل. هنجيب بقى صينيه دلوقتي ونحط عليها كيس كده من اكياس التلاجة، فتحتها وحطيتها، وبعدين بدهنها برضو ميه او زيت، بس انا طبعا مستعمله في الوصفه كلها ميه. وجايبه بقى كده بوله فيها ميه، وهبتدي في كل مره باخد قطعه علشان اشكلها، هبتدي ابل ايدي ميه. هنبتدي نكورها بقى ونعملها زي صباع الكفته بالشكل ده، وبعدين هنضغط عليها وندي بقى الشكل اللي احنا عايزينه. طبعا انا عايزه اعمل نفس شكل بانيه اطياب وبانيه الشركات، بيبقى ليه سحبه كده يعني بيضاوي من فوق وليه سحبه كده من تحت.
فانا هديله نفس الشكل. انتي طبعا اقرب ما يكون اعملي بيه، مش هيجرى اي حاجة خالص، الشكل عادي مفيش مشكلة. بس لو حابة يكون نفس الشكل بتاع الشركات اعملي نفس الخطوات بتاعتي. باخد واحدة وابتدي انعمها بالشكل ده واكورها، وبعدين اديها بقى شكل صباع الكفتة، وبعدين ابططها بالشكل ده واديها بقى الشكل البيضاوي من فوق والسحبة من تحت بالشكل ده. هتتشال معاكي بمنتهى السهولة وتحطيها في الكيس. دي كده الطريقة، عشان ما اطولش عليكم الفيديو هخلص كل الكمية بالطريقة دي وبالشكل ده، وده كده سمكها، وبعدين نرجع مع بعض نشوف هنعمل ايه تاني. زي الفل. ده كده بعد ما خلصنا كل الكمية عمل معايا زي ما قلت لكم في بداية الفيديو 21 قطعة من شركات من بني الشركات. هاخده بقى كده واغطيه بكيس من فوق وادخله الفريزر لمدة ربع ساعة. ده كده شكله بعد ما طلعناه بقى من الفريزر بعد ربع ساعة. بدخله ليه في الفريزر علشان يتماسك معايا، واعرف بعد كده ان انا يعني احطه بقى في الكفر بتاعه ويتماسك معايا ويبقى كويس، ما يبتديش يعني ما يفرولش مني، تمام، ولا يلزق في ايدك ولا الكلام ده كله. فعشان كده بنحطه يتماسك شويه. في الخطوه دي بقى هبتدي اجيب البانيه بالشكل ده. عندي بقى بوله فيها ميه، الميه ما فيهاش اي حاجه خالص. وعندي كمان البقسماط اللي قلت لكم عليه، اللي هو مش بقسماط، هو كورن فليكس. او تروحي عند العطار تقولي له عايزه البقسماط الخشن بتاع البانيه الكريسبي. هو بيبقى كده يعني مقرمشات، تمام، مقرمشات عنده مطحونه بس بتبقى خشنه، فانا بنعمها في الكبه تاني علشان ما تبقاش معايا خشنه قوي، تمام. لازم تجيبوها من عند العطار وتفرموها تاني، تمام. او بتجيب الكورن فليكس اللي هو الساده بدون اطعمه خالص وبتطحنيه برضو في الكبه، هيديكي برضو نفس النتيجه. هنا بقى عملت ايه؟ جبت الشوكه، طبعا لازم تكون في شوكه معاكي في الميه وشوكه في البقسماط بتاعنا، تمام. هنجيب بقى الشوكه، نمسك بقى الشوكه اللي هي في الميه ونبتدي نشيل بيها البانيه بتاعنا قطعه، وبعدين ننزلها في الميه تتغلف من الميه، وبعدين نطلعها بنفس الشوكه بتاعه الميه دي ونحطها في الكورن فليكس بالشكل ده، وايدينا طبعا ناشفه تماما. وبعدين نغطي بقى البانيه كله بالكفر، وبعد كده ننزلها تاني في الميه ونديها وش تاني. طبعا عادي خالص تقدري تعمليها وش واحد مفيش مشكله خالص. انا في نهايه الفيديو محمره معاكم شويه كان بكفر واحد، يعني بوش واحد بس، لكن لو حابه بقى تعمليها وشين انا عملت الباقي كله بوشين، تمام. والشويه اللي هتشوفوهم في اخر الفيديو خالص دول معمولين يعني بوش واحد، يعني حطيتهم في الكفر مره واحده، تمام. وده كده شكله. جنبي بقى طبق برص فيه كل الكميه بالشكل ده، ودي كده الكميه اللي طلعت معايا. طبعا انا شايله 6 اللي هم عملتهم بكفر وش واحد، هحمرهم معاكم دلوقتي. طبعا دلوقتي بقى زي ما قلت لكم في اول الفيديو ان احنا هنخزن شويه، فالمقدار ده انا هخزنه، تمام. بتجيبي بقى اطباق الفل او اي اطباق انتي بتخزني فيها، وبعدين بترصي بقى اللي انتي يعني المقدار اللي انتي عايزاه، وبين كل طبقه وطبقه بتحطي كيس، تمام. وبعد كده بتدخليه الفريزر وبتسيبيه بقى في الفريزر لمده شهرين. هيبقى حلو جدا وهيوفر معاكي وقت ومجهود. مجرد انت هتطلعيه وتحمريه على طول في الزيت وهيطلع معاكي حلو قوي وطعمه في منتهى الجمال وسهل واقتصادي، يعني ما شاء الله 21 قطعة من صدر فرخة واحد. ولو بتجيبي البانيه سايب يعني تجيبي نص كيلو هيطلع معاكي ان شاء الله 21 قطعة من بانيه الشركات، بانيه اطياب وبانيه كوكي. يعني بجد في مقارنة جامدة جدا بين اللي بنشتريه من بره وبين اللي بتعمليه في البيت. يعني غير كده كمان اللي بنشتريه من بره احنا ما نعرفش ايه جودته ومحطوط فيه ايه، لكن اللي انت عاملاه في البيت اكيد مضمون 100% لولادك وصحي اكيد 100%. زي الفل. دي كده الكمية بعد ما خلصتها بقى كلها بالشكل ده، بحطها بقى في كيس وبعدين بقفل عليها او بتقفلي عليها بالبلاستيك راب
وتحطيها بقى في الفريزر وتستعمليها بقى معاكي لمدة شهرين. وده بقى البانيه اللي انا شلت منه 5 اللي عاملاه بكفر واحد، ده حمرته على طول واكلناه. تمام. ده كده شكله، ده اللي هو معمول في المية مرة واحدة ومحطوط في كفر الكورن فليكس مرة واحدة. لكن اللي انا خزنتهم حطاهم في المية مرتين وفي الكورن فليكس مرتين. هنا بقى الزيت بيكون بقى ايه، بيكون نسخنه الاول كويس قوي، وبعدين نخليه بعد كده على درجة حرارة متوسطة، وبعدين بننزل بقى البانيه وبنسيبه ما بنقلبوش خالص لحد لما يعني هو بيبقى تحت كده. اول ما بتحطيه بيبقى في قعر الطاسة. اول لما يبتدي يطلع كده على وش الطاسة بتبتدي تقلبيه على الجهة التانية، وده كده بيكون شكله ما شاء الله عليه حلو قوي. طبعا احنا حاطين بيكنج باودر بينفخوا كده وبينفشوا. تمام. وبيتضاعف حجمه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بجد يا جماعة حلو قوي وشكله حلو. بتطلعيه طبعا بدرجة اللون دي. بجد والله طعمه وريحته وشكله ما تقدريش تفرقيه عن بانيه الشركات، ولو عملتيه لأي حد مستحيل يصدق ان انتي عاملاه في البيت. ما شاء الله عليه، حاجة بجد في منتهى الجمال. جربوه بجد مش هتندموا خالص. تجربة ان شاء الله ناجحة من اول مرة، وهيوفر عليكي كتير جدا لو جبتي مثلا كمية من صدور البانيه وعملتيها كده مرة واحدة. بجد هيوفر معاكي جدا. ولو مستعجلة او مش فاضية تعملي اكل او تعبانة، تطلعيه وتعمليه مع شوية مكرونة بالصلصة، مكرونة محمرة، حتى لو كلوه بالعيش او حطيتيه كده في القيصر. بجد حلو وسهل وبسيط وسريع. اتمنى ان شاء الله الفيديو النهارده يكون عجبكم، وما تنسوش بقى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس للكل علشان ان شاء الله يوصلكم كل جديد من فيديوهاتي اول باول. يلا بقى بينا دلوقتي نفتح واحدة كده ونشوفها من جوه عاملة ازاي. بصوا بقى ما شاء الله الجمال، بجد حلوة قوي. انا اتعمدت ان انا اسيب صوت القرمشة وانا بقطعها علشان تعرفوا قد ايه هي مقرمشة من جوه. جربوه، اكتبولي في التعليقات رأيكم. اشوفكم فيديو جديد، مع السلامة.